السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل الكيكة العادية أو كيكة الشاي بطريقة بسيطة وإن شاء الله ناجحة معاكي. المقادير مظبوطة 100%. هتنجح معاكي من أول مرة. هنشوف ازاي اللون بتاعها فاتح قوي والقوام والمسامات بتاعتها مظبوطة جدا. تابعوا معايا الفيديو للآخر وإن شاء الله هتشوفوا أحلى وصفة كيكة ممكن تجربوها. المقادير هسيبها لكم مكتوبة في صندوق الوصف. شايفين قد ايه طرية وهشة؟ تعالوا بقى نشوف الطريقة ونشوف عملنا الكيكة دي مع بعض ازاي. ممكن تعمليها في الخلاط وممكن تعمليها بمضرب كهربائي وممكن حتى تعمليها بالمضرب اليدوي. عندي هنا 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، حطيت عليهم 3 أظرف من الفانيليا. وكوباية من السكر. وعندي هنا عصير ليمونة ممكن تستبدليها بمعلقة خل. نص كوباية من الزيت. ومعلقة صغيرة من السمنة. المعلقة دي هي اللي بتدي طعم الدسامة بتاعة السمنة وفي نفس الوقت احنا مستخدمين زيت لأن الكيك بيكون بالزيت أخف كتير من السمنة، فاحنا استفدنا من الحاجتين. هضرب المكونات دي الأول مع بعض. بعد كده بضيف كوبايتين من الدقيق ومعاهم معلقتين كبار من النشا وباكو من البيكنج باودر ورشة بسيطة جدا من الملح. وبضرب المكونات دي مع بعضها كويس. لو انتي بتعملي الوصفة في الخلاط هتقلبي المكونات الجافة بالمضرب السلك لان الخطوة دي العجينة بتكون تقيلة شوية فهتكون تقيلة على الخلاط. مجرد بس ان انا ادخل الدقيق في المكونات اللي قبل كده. بجيب بقى كوباية من اللبن بغليها الاول كويس وبعد كده بنزلها على الخليط اللي قبل كده وبرجع تاني اضرب المكونات مع بعض. وكده خلاص خليط الكيك عندي بيكون جاهز. طبعا في الوقت ده وانا شغالة فيها مولعة الفرن علشان ضروري الكيكة تدخل على فرن سخن على درجة حرارة 180 او درجة حرارة متوسطة على حسب الفرن بتاعك. كده خلاص خليط الكيكة بيكون جاهز والقوام بتاعه بيكون خفيف شوية. جبت بقى الصينية ودهنتها كده دهنة من السمنة او الزيت او الزبدة اي حاجة على حسب ما انتي حابة. انا دهنتها بمعلقة صغيرة كده بالسمنة وبعد كده حطيت فيها رشة من الدقيق وغلفتها كويس علشان الكيكة ما تلزقش وتطلع بسهولة. وطبعا الدقيق الزيادة بفضيه. بدخلها الفرن على درجة حرارة متوسطة زي ما قلتلكم 180. اخدت في الفرن بالظبط حوالي ساعة الا ربع او على حسب الفرن بتاعك. بعد كده اختبرتها بخلة طلعت نظيفة اتأكدت ان هي استوت. بعد كده سبتها تهدى شوية حوالي 10 دقايق. والافضل انك انتي تسيبيها لحد ما تبرد خالص وبعد كده تقلبيها وتقطعيها. بس انا قلبتها على طول عشان الفيديو. مش قادرة اوصف لكم قد ايه طالعة هشة وطرية فعلا عاملة زي القطن. هرجع بقى اقلبها على الوش التاني عشان انا حابة شكلها على الوش ده اكتر. شايفين الارتفاع بتاعها حلو قوي. هقطعها بقى معاكم علشان نشوف شكلها من جوه.
هتشوفوا بقى قد ايه لونها فاتح جدا والمسامات بتاعتها مظبوطة قوي، هشة وطرية وريحتها قلبت الدنيا. متأكدة ان شاء الله لو جربتوها بالطريقة دي هتعتمدوها ومش هتعملوا اي وصفة كيكة تانية. كده وصلنا لاخر الفيديو. زي ما قلتلكوا هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف، واشوفكم في الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.